السلام عليكم، وليت لكم في فيديو جديد. عن بالي طولت عليكم. اليوم راح نديرو لو دوفوار نيميرو 1 للتلاميذ البروميير اني سيام، يعني سنة أولى متوسط. الفرض الأول تاعهم في اللغة الفرنسية. درت من قبل فرض وحليته وحطيته في القناة، نتمنى تروحوا تشوفوه. يعني كاين اللي راح يديروا على لو سبور الرياضة، وكاين اللي يكملوا من الرياضة راح يديروا لو بروغري سيونتيفيك اللي هو التطور العلمي. دونك كل واحد وين الحق قادر اللي يجيبوا لهم لو بروغري سيونتيفيك اللي راح نديروه اليوم، التطور العلمي، وكاين اللي يجيبوا لهم لا لو سبور الرياضة. يعني حليتهم في زوج. تاع الرياضة راني حليته في فيديو مخصص له، راهو في القناة. نتمنى ودركا راح نحلو هذا مع بعضنا تاع لو بروغري سيونتيفيك لسنة أولى متوسط. نبداو على بركة الله. شوفوا معنا، راح نقراو لو تكست مع بعضنا. عندنا grâce au progrès scientifique، بفضل التطور العلمي. progrès تطور ولا تقدم، scientifique العلمي، et technique والتقني. l'humanité البشرية a réellement franchi un pas gigantesque، يعني اتخذت خطوة عملاقة، un pas gigantesque vers la modernité، نحو الحداثة، la modernité الحداثة، et le bien-être والرفاهية. comment l'homme، كيف الإنسان l'homme a-t-il profité de ce progrès dans sa vie؟ كيفاش الإنسان يقدر يبروفيتي، يعني يستغل هذا التطور ولا هذا التقدم dans sa vie في حياته. le progrès scientifique التطور العلمي، c'est-à-dire يعني les avancées de la science، تطورات ولا تقدمات العلوم، a fait augmenter la productivité، يعني زادوا من الإنتاجية. les moyens de transport، مدوا لنا وسائل النقل. شوفوا التطور هذا دار لنا وسائل النقل، les moyens de transport tels que le TGV، كيما le TGV، l'avion طائرة، le tramway، nous permettons et nous déplacer plus rapidement، يعني خلاونا نديبلاسي ونتنقلوا بسرعة كبيرة. aussi les moyens de communication، وأيضا تطور هذا العلم le progrès scientifique وفر لنا les moyens de communication، وسائل الاتصال، comme le téléphone، كيما التليفون portable، le fax، le courrier électronique، et ainsi de suite. nous permettons d'être en contact avec nos proches، يخليونا نبقاو على اتصال مع الأقرباء تاعنا à n'importe quel endroit، في أي مكان في العالم، en instant، في لحظة. يخليكم قراب للناس اللي راكم معاهم، لاشتهم بعد عليكم. لاشتا واحد راهو انت في افريقيا وفي اسيا تقدر تحكي معاه في لحظة، في نفس اللحظة. Dans ce point de vue, on peut dire que ces nouveautés technologiques، نقدروا نقولوا بلي هذه التكنولوجيا الجديدة هذه sont devenues très importantes، ولات مهمة جدا dans notre vie، في حياتنا de tous les jours اليومية. نتمنى تكونوا فهمتوا النص. نروحوا للأسئلة. de quoi parle ce texte؟ على ماذا يتكلم النص؟ de quoi؟ راح نجي أنا هنا نكتب له هذه progrès scientifique et technique. هاي progrès scientifique تطور علمي وتقني. هاي de progrès scientifique et technique. نجي هنا réponds par vrai ou faux. réponds معناتها أجب، vrai معناتها صحيح، faux معناتها خطأ. le progrès de la science، الجملة الأولى le progrès de la science nous facilite la vie، تطور العلوم يعني سهل لنا الحياة، la vie الحياة، nous facilite سهلنا. oui c'est vrai صحيح. نروحوا للجملة الثانية les moyens de transport sont de plus en plus rapides، يعني وسائل النقل راهم سريعين، c'est vrai صحيح. نجي الجملة الثالثة les moyens de communication nous éloigner l'un de l'autre. les moyens de communication c'est-à-dire وسائل الاتصال nous éloigner l'un de l'autre، بعدوا الأخ بعدوا الآخر. شغل بعدوا الأخ على أخوه، بعدوا الناس على بعضهم. وسائل الاتصال باين بلي خطأ، سي فو، العكس قربوا الناس على بعضهم، دونك خطأ. نروحوا لا troisième question classe معناتها رتب les moyens qui suivent dans le tableau.
مدلنا لافيون، مدلنا لو كوريي الكتريك، مدلنا لو تي جي في بورتابل، مدلنا لو تي جي في، مدلنا لو بورتابل، ومدلنا لو ترامواي ولو فاكس. مدلي هنا في الطابلو هذا في الجدول دي مويان دو كومونيكاسيون، وسائل اتصال، وهنايا دي مويان دو ترونسبور، وسائل النقل. قالنا راح كل وحده وين نحطوها. دونك اللي ما يعرفش وسائل الاتصال وسائل النقل كيفاش يصنف وين نحط هذه وين راح نحط، ها هم في النص. شوفوا هنا واش قالنا لي مويان دو ترونسبور تال كو وسائل النقل. لو تي جي في تسمى لو تي جي في، راح نحطو ها هو لو تي جي في هذا راح نحطو مويان دو ترونسبور. نجي نطلع هنايا لافيون الطائره، ها لي مويان دو ترونسبور لو تي جي في ولافيون الطائره، ها هي لافيون حنجيبها هنا مويان دو ترونسبور. نعاود نطلع لو ترامواي، ترامواي ها هو لو ترامواي راح نجيبو مويان دو ترونسبور. نطلع سيدي هنايا لي مويان دو كومونيكاسيون كوم لو تيليفون بورتابل. تيليفون بورتابل راح نحطو في لو مويان دو كومونيكاسيون. كلش رجعوا للنص، كلش راهو في النص. لو فاكس تاع الكومونيكاسيون، لو كوريي الكترونيك من تاع لو كومونيكاسيون. تسمى لافيون الطائره، لافيون moyen de transport, le courrier électronique, moyen de transport, عفوا le courrier électronique راح نجيبو هنا moyen de communication, le TGV moyen de transport, le portable moyen de communication, le tramway moyen de transport, le fax moyen de communication. Donc نجي هنا relève، هذا السؤال رقم 4 la question numéro 4. relève معناتها استخرج dans le deuxième paragraphe في الفقرة الثانية une expression équivalente، يعني عبارة équivalente مماثلة ولا مشابهة à autrement dit. هذا السؤال ديما يتعاود وراكم تقراو في الفصل هذا. autrement dit كاينة كلمة كي تعوضها بها تبقى نفس المعنى تاعها، يعني مماثلة ومشابهة وعندها نفس المعنى. قال الفقرة الثانية، وكيفاه نعرف في الفقرة الثانية؟ شوفوا عندنا النص تاعنا يبدا ببياض، يبدا بماجيسكول خلص بياض الثاني، تبدا الفقرة الثانية. هذه دوزيام باراغراف يبدا من البياض الثاني. لو بروغري سيانتيفيك سيتادير، ها هي العبارة اللي حنكتبها سيتادير. ها هي حنجي هنا نكتب سيتادير. لكن مدولكم العكس، مدولكم سيتادير قالوا لكم جبدوا من النص، جبدوا اوترومون دي. اوترومون دي هذه شوفوا كيفاه تكتب شفاو عليها، راهي نفس المعنى تاع سيتادير. يجيبوا لكم بزاف هذا السؤال، لكن لقيتو سيتادير اكتبوا اوترومون دي، لقيتي اوترومون دي ديروا سيتادير. نروحوا للسؤال، استناو دونك نجيب هنا عندنا هذه الجملة هذه راح نقراوها. Grâce aux progrès scientifiques et techniques, l'humanité a réellement franchi un pas gigantesque vers la modernité. واش قال لي؟ souligne سطر souligne l'expression العبارة de la cause تاع السبب dans cette phrase. ها هي سطرت عليها grâce aux progrès scientifiques et techniques. العبارة تاع لا كوز كيفاه تعرفوها؟ l'expression تاع لا كوز كيفاش تعرفوها؟ فيها grâce، تبدا بغراس ولا تبدا بكار ولا تبدا parce que car grâce. هاني سطرت عليها حتى الفيرغول الفاصلة. سي بون. نجي هنايا، نجيو هنا نيميرو 6. عندك de quel l'homme a profité du progrès de la science. Dis à quel temps eut le verbe de cette phrase puis dans son infinitif. مدلي le verbe معناتها الفعل. ها le verbe تاعي a profité يعني استغل le temps de conjugaison زمن التصريف. وش هو الزمن؟ بغى الزمن اللي يصرف فيه الفيرب هذا a profité. باسي كومبوزي راح تقراو بزاف الباسي كومبوزي في الفصل هذا، ركزوا عليه وراجعوه مليح باش تفهموا. من بعد قال لي مدلي الانفينيتيف تاعو. واش معناتها الانفينيتيف؟ الناس اللي ما تعرفش الانفينيتيف يعني نردو ماهوش مصرف. هذا الفيرب حنردو ماهوش مصرف، هاني رديتو ار بروفيتي ار. دونك نجي هنا ريكري. اللي ما يعرفش ريكري معناتها اعد كتابه لا فراز الجمله en remplaçant بتعويض ces nouveautés technologiques par le progrès. راح نعوضوا هذه الجمله
بالجملة هذه. شوفوا هما الجملة تاعهم. Ces nouveautés technologiques sont devenues très importantes. قال لي ces nouveautés technologiques هذه نعوضوها par le progrès. ونكمل واش راح يتبدل. Donc ces nouveautés technologiques sont devenues. هذه كيفاش راح نردها مع le progrès. Le progrès هذا راهو masculin singulier مذكر. كم تشوفوا يبدا بلو masculin singulier يعني مذكر ومفرد. يعني ما نديرش سون. راح هنايا كانت elle avec s هنا ترجع il et être sans. هنا رجعت i devenu. راح نحي ال e ما نديرش هنا ال e كي عاد راهو ماسكولا مذكر ونحي الاس كي عاد ماهوش جمع. نحيت ال o نحيت الاس. هنا كانت ال e كانت الاس علاه كي عاد راهم جمع. وكاينه ال e كي عاد راهي مؤنث فيمينا. دونك تري تبقى كيما راهي امبورطون. نحي ال e ما نديرهاش كي عاد لو بروغري راهو ماسكولا مذكر ونحي الاس كي عاد لو بروغري راهو سينغولير ماهوش جمع راهو مفرد. امبورطون نحيت ال e نحيت الاس. هنا نحيت ال e نحيت الاس devenu. سون هذه ترجع اي لو فيرب اتر. هنا راح ندير مع il لو بروغري عوضتو ب il. propose un titre au texte. propose معناتها اقترح. ان تيتر عنوان للنص. عنوان للنص تقدروا دبروا تكتبوا لهم هذه progrès scientifique et technique. le progrès scientifique et technique التطور العلمي والتقني. اتمنى تكونوا فهمتوا. قلت الناس اللي لحقوا لو بروغري سيونتيفيك راح يجيبوا لهم الفرد الاول هذا على التقدم العلمي لو بروغري سيونتيفيك. والناس اللي راهي في لو سبور راح يجيبوا لهم على لو سبور. راني درت فرض على لو سبور وحليته راهو في القناه. درك نخليوه لكم في صندوق الوصف. واللي يلحقوا لهنا راح يجيبوا لهم هذا مراجعه تاع اللغه الفرنسيه للفصل هذا. راح نديرها لكم ان شاء الله تكون شامله في الايام المقبله. اللي ما فهمش حاجه يخلي لي تعليق. ما تنساوش تشتركوا في القناه تفعلوا الجرس وتبارطاجيو لا فيديو مع اصدقائكم.